هنروح لتصريح كابتن رضا عبد العال. تصريح كابتن رضا عبد العال امبارح، انا واحد من الناس شفت التصريح وانا قاعد، كنت انا قاعد هنا مع على الهوا مع مكشر لي بقى. ربنا يستر. قاعد مع كابتن وائل الاباني وكابتن طارق السعيد في الكنترول، قالوا لي ان كابتن رضا عبد العال قال تصريح، وقلت اتاكد من التصريح. بصراحه دايما بحب اشوف التصريحات بعيني او وبسمعها، يعني اشوفها واسمعها عشان اعرف ارد. كابتن رضا عبد العال كان باين على وشه قوي امبارح ان التصريح بتاع امام عاشور، رغم ان كابتن امام عاشور ما قالش اسمه على فكره، يعني انا كنت فاكر ان هو ذكر اسمه، وهو يمكن ما اعرفش التصريح، هو قال هجاص يعني، قال على يعني بس ما اعرفش بقى يعني ليه كابتن رضا خد الموضوع عليه، ما اعرفش يعني. هو امام قال في حد من الهجاصين بيتكلم بينتقدني وبيتكلم، فانا رديت عليه النهارده، فانا ما اعرفش ليه كابتن رضا خد الموضوع عليه. ففوجئت ان كابتن رضا على الشاشه كان متعصب قوي، يعني حقيقي بجد والله انا اول مره اشوف كابتن رضا عبد العال. انا اتعاملت معاه كتير جدا على فكره، عصبيه وحتى لدرجه ان هو تلجلج يعني وهو بيتكلم حتى في التصريح، وقال تصريح غريب جدا، ما اعرفش الناس خدت بالها، احنا بقى اللي ناخد بالنا. يعني انا بقى لعيب كوره اخد بالي، ما هو جه في حته ان هو لعيبه الكوره هي اللي تعرف التصريح ده. فكابتن رضا عبد العال قال ايه، كان على العصبيه والله يا جماعه، اتفرجوا على الفيديو ده، متعصب تعصيبه غير طبيعيه، طبعا سخنه اسلام صادق، فقام ايه اداله يعني مسخن، هو اداله تقريبا تصريح، قام رادد على طول. اسلام ما شاء الله يعني فظيع يعني اسلام ما بيهزرش حقيقي بجد، هو كابتن رضا ما شاء الله بيروح معاه. فتصريحه بالظبط وهو متعصب والله يا جماعه، كان متعصب تعصيبه غير طبيعيه، يعني كان وشه احمر وازرق واتقلبت الوان، وشه اتقلب الوان. والتصريح ما اعرفش، رغم ان امام عاشور ما ذكرش الاسم، فهو كابتن رضا عبد قام رادد في الموضوع ده، خلى الناس تاخد الموضوع ان التصريح ده ليه، بس ما اعرفش بقى. فطبعا قام قايل ايه، انت وشك فقر على الاهلي يا امام، بالظبط ده التصريح بتاع كابتن رضا عبد العال، انت وشك فقر على الاهلي يا امام. اولا ما فيش حاجه اسمها كده يا كابتن رضا، يعني ما فيش حاجه اسمها كده خالص في الكوره، يعني انت نجم كبير واسم برضه، اتكلم كوره، وهقولها دايما يا جماعه اتكلموا كوره والله. اما جو بقى يعني الخزعبلات والحاجات دي، ده كده انت خرجت بره الكوره خالص. جو جامايكا ده يعني ما اعرفش بقى موجود في الكوره ليه عندنا، ايه اللي دخله في المجال الرياضي، وايه اللي دخله انت وشك فقر ووشك حلو؟ هي الكوره مش كده يا جماعه، كوره اجتهاد، كوره منظومه بالكامل، لعيبه في الملعب مستواها في الافضل هتاخد بطوله. مفيش حاجه اسمها انت وشك فقر، مفيش حاجه اسمها كده خالص، لان انا ما بنجحش يعني، انا هو موجود اهو ان شاء الله باذن الله، أنا لسه ما عملتش حاجه، لسه في بدايه طريقي في الاعلامي يعني، وانا بقول ان انا مش اعلامي، انا لعيب كوره سابق، بقدم محتوى او بقدم كوره برنامج يليق بالمشاهد، يليق بالناس وهي بتتابعني. فكابتن رضا عبد العال قال لك ده وشه فقر. انا ما اعرفش ليه وشه فقر، يعني الراجل خد بطوله وخد برونزيه وخد احسن لاعب في اخر مباراه، فما اعرفش ليه فقر، ليه وشه فقر، ما اعرفش ايه علاقتها بالكوره. كابتن رضا اتكلم عليه كوره وانقده كوره وقول ده لعيب وحش. طب ليه ما تقولوش مثلا يا امام اشتغل على نفسك؟ ليه يا امام ما بتسددش؟ يعني ليه ما تقولش ان امام عاشور مثلا يا امام انت مميز في التسديد، ليه ما بتسددش؟ اما موضوع ان انت يعني برضو التصريح اللي اتقال محتاجه انا تاريخي اكبر منك بكتير، مش محتاجه اتكلم عليك وانت لسه واخد زهوتك. ايه ده؟ يعني ما اعرفش ايه علاقتها بالكوره، يعني ايه واخد زهوتك؟ يعني مش فاهم. هو اولا لعيب كويس وكان متالق مع الزمالك وانضم للاهلي ومتالق مع النادي الاهلي، فما اعرفش يعني ايه يعني هو يعني هل مثلا طريقه اللعب بتاعته هتتغير مثلا، هيتشقلب؟ انا مش عارف يعني، مش فاهم يعني مش فاهم ايه اللي زهوته في ايه، مش فاهم. واحد اساسي مع النادي الاهلي منذ انضمامه وماشي بشكل كويس وخد بطوله وخد برونزيه. فانا اولا يا كابتن رضا ما ينفعش انت كاسم كبير تقارن، تقول للاعب اصغر منك مثلا بحوالي 25 سنه ولا ب 30 سنه تقول له انا تاريخي اكبر منك. وما ينفعش مثلا انا اجي اقول لك يا كابتن رضا انا تاريخي اكبر منك، ما ينفعش انت تيجي تقول لي يا كابتن رضا انت تاريخي اكبر منك يا ابراهيم سعيد. لا هي مش كده، هي اسم، بطولات، مشاركاتك، تواجدك في الملعب، تاثيرك بشكل كبير جدا في الملعب، انت عملت ايه مع الانديه اللي انت موجود فيها. يعني انا واحد من الناس يا كابتن رضا لما كنت في الاهلي واتشرف ان انا لعبت معاك على فكره، وانت عارف انا بحبك ازاي يعني بجد والله بحبك جدا كلام. حتى يمكن لما قبل ما تمشي قلت لك بقى يلا اعتذر عشان اخد رقم 4، وانت عارف الموقف ده.
يعني كنت بشوفك حضرتك كنت بتلعب، عمري ما شفتك لاعب اساسي مثلا. يعني هل مثلا ينفع الناس تقول لك يا كابتن رضا مثلا انت كنت بتلعب اخرك ربع ساعه؟ ما ينفعش، مش حلوه خالص. بس يعني مش عيب ان انا اقول لك مثلا اخرك ربع ساعه، عيب جدا حتى، او الجمهور يقول لك اخرك ربع ساعه. يعني الموضوع ده مش لذيذ، يعني مش حلو. هو فهو موضوع كمان. يعني الناس لما اتكلمت على رضا عبد العال، فاتكلمت على رضا عبد العال اداؤه مع الاهلي ومع الزمالك، سيبك منتخب مصر عشان ما كانش فيه موضوع منتخب مصر خالص. واتكلمت على كابتن جوهري، فالموضوع ما كانش ملوش علاقه. خلينا نتكلم على الاهلي والزمالك، ملناش دخل بالمنتخب عشان المنتخب ليه قصه كبيره تانية خالص وموضوع كبير جدا، فمش حابب ان انا اتكلم برضو لانك انت اسمك كبير جدا برضو في الكره المصريه. بس كنت تلعب ربع ساعه، فما ينفعش حد يرد عليك يقول لك انت كنت تلعب ربع ساعه واخرك ربع ساعه يا كابتن رضا. فطبعا وبرضو في تصريح انت قلته بصراحه يعني مش لذيذ. انا لو بلعب بظهري ابقى احسن منك. ايه ده يا كابتن رضا ده؟ يعني موضوع جديد بصراحه انت يعني ممكن يكون العصبيه كانت زايده، بس موضوع ان انا العب بظهري دي، يعني مفيش حد بيلعب بظهره خالص. يعني حتى يعني يا كابتن رضا حتى لما انت عارف يعني انت لعيب كوره يعني، انت عارف لما حد بيجي يتريق على لعيب وبيقول له ايه، بيقول له ده لعيب ما بيعرفش يلعب، ده بيلعب بظهره. فانت يا كابتن رضا باين على عصبيتك ان انت ما خدتش بالك من الكوره، من اللفظ اللي انت قلته. مفيش حاجه اسمها العب بضهري، العب بضهري يا جماعه ما عندكش فكره. فهل ده اعتراف منك يعني؟ مش- والله بجد يا كابتن رضا ركز شويه في التصريحات بتاعتك. انت جميل وبحبك والناس كلها بتحبك وانت عارف ان انا بحبك والله، والله بجد. بس تصريحاتك بتاعتك ما تخليش اسلام يسخنك، اسلام صادق يسخنك، خلاك بص منفعل ومش عارف بتقول ايه. وكان تصريحاتك بصراحه غريبه، ما ينفعش تقارن نفسك. ما ينفعش انا اتكلم مثلا اقول يا امام عاشور انا مثلا ابراهيم سعيد واخد بطولات قد كده انت ما خدتش. ما ينفعش خالص، لان الزمن غير الزمن، مش حلو خالص. وموضوع ان انا العب بظهري ده معناه ان انت كده قضيت على نفسك. يعني معناه انت كنتش تعرف تلعب، وانت كنت لعيب كويس بصراحه. يعني انت كنت لعيب، يعني لعيب مهاري. ممكن يكون مشاركات قليل جدا ربع ساعه، بس مهاري، لعيب مهاري ليك اسمك برضه. فيعني بصراحه تصريح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأهلاوية في كل مكان، ألف مليون مبروك بكأس السوبر. ما تنسوناش بلايك واشتراك وبارك الله فيكم. طبعا رضا عبد العال زي ما احنا عارفين ومتأكدين لازما ولا بد يعمل بلقمة عيش بالفلوس اللي بتجيله عشان يهاجم النادي الأهلي. فاحنا بنقول لك يا رضا عبد العال خلي ودانك تاكلك، مش هنقول لك حاجة تانية، خلي ودانك تاكلك. ودانك دايما بتاكلك من كل ما هو أحمر، من اللون الأحمر عامل لك قلق جوه ودانك. ولما الاهلي اشترى امام عاشور طبعا ودانا كلتك بزياده. ليه كده يا عم؟ عشان انت زملكاوي اصيل من عشاق نادي الزمالك، رغم ان نهايتك كانت مع النادي الاهلي، ولكن حنيتك واصلتك مع نادي الزمالك. وده مش عيب ولا حرام انك تكون اصيل للنادي اللي انت اتربيت فيه او اللي انت ظهرت فيه، فده مش مشكله معانا خالص. لكن مشكلتنا الاساسيه انك بتكون بتهاجم النادي الاهلي عمال على بطال، وكل حلقاتك سواء الاهلي كسب سواء الاهلي خسر سواء الاهلي قدم مباراه عظيمه سواء قدم مباراه تعبانه، وتهاجم لعيبه معينه بعينها، بتحاول تهز من ثقتهم في انفسهم، وتحاول تهد فريق النادي الاهلي. فاحنا بنقول لك خليها تاكلك ودانك، مش حاجه تانية. النادي الاهلي اكبر من رضا عبد العال بمراحل. التاريخ اللي انت بتتكلم عنه ما حدش فينا ولا من الجمهور بتاعنا ولا بتاعك يفتكر لك ماتش واحد مع منتخب مصر، برغم مهارتك العاليه اللي انت بتتحاكى وبتحكي بيها واحنا نفسنا شفناها بعيننا. ولكن تاريخك مع منتخب مصر، وده اكبر معيار لجوده اللاعب، صفر. صفر كبير قوي من مجموعه كبيره من الاصفار. زي ما قال لك ابراهيم سعيد، انت اخرك كان ربع ساعه. انت لما لعبت في النادي الاهلي لعبت موسم، والموسم الثاني ريحت وباظت الدنيا معاك، وبدات جريز دكه البدلاء، بقى شكلك عامل زي البطه مش عارف تجري في الملعب، لغايه ما مشيت من الاخر من النادي الاهلي وانت مش قادر تشيل رجليك ولا قادر تجري في الملعب. فرق كبير بين لعيب بجوده امام عاشور ولعيب بجوده رضا عبد العال. مهما كانت مهاراتك عاليه، بدون لياقه بدنيه يا حبيبنا، بدون تاريخ تصنعه مع منتخب بلادك، كل ده مجموعه كبيره من الاصفار. تاريخك ايه يا رضا عبد العال؟ حريف حريف جدا، وياما شفنا لعيبه حريف. اتكلم على صالح جمعه،
صالح جمعة كان حريف جدا. فين صالح جمعة دلوقتي؟ محدش فاكره، مع انه حريف وحريف جدا. شيكابالا تاريخه ايه مع المنتخب؟ كام ماتش يفتكروا الجمهور لشيكابالا وهو من احسن اللعيبه الحريفه في الدوري المصري، لكن ما نفتكرش 3 4 ماتشات مع بعض، عكس لعيبه تانية كتير عملت تاريخ كبير مع انديتها ومع منتخب مصر. فرضا عبد العال موجود اساسا عشان يهاجم النادي الاهلي برغبه دفينه جواه، او حد بيزقه على النادي الاهلي ومشغله لحسابه. فاحنا بنقول لك خليها تاكلك ودانك. كنت اهلاوي اصيل، كنت من عشاق الرياضه المصريه، ما تنساناش بلايك واشتراك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.